أعزائي المشاهدين مساء الخير. ودلوقتي هنشوف مع بعض لقاء ودي بيجمع نجوم الحب والغرام، طويلة وعالية وحلوة، باين عليها حلوة حلوة خالص. أهو قاعدين بيتبادلوا الكلام، أهو أهو أهو. الله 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 الله، واضح واضح إنه هو بيحبها قوي وبيجس نبضها. عملية هات وخد وخد وهات، وداخل لها من ناحية اليمين. الله الله عليك، تسلم ايديك، مراوغ من الطراز الاول يا جماعة. ايه الواد لعيب قوي اهو، ماشي ماشي في ايده، ماشي بينزل لتحت. الله هيصير اقوى. يا سلام، الله عليك، تسلم عينيك، تسلم ايديك. اخصائي منطقة الجزاء في الوسط. دي المنطقة المحرمة يا جماعة. الله، وده كارت احمر، دي ضربه جزاء ما فيهاش كلام. هي ضربة اللي تضربك انت، شو بك اليوم؟ اللي هيسدد مين؟ هنشوف مين اللي هيسدد، مين اللي هيسدد ضربة الجزاء. يبدو انه الهرج والمرج هيبتدي، الجمهور مش راضي في النتيجة، احنا بننقل مباراة يا سيد. مستقصدني يعني شخصيا؟ لا والله العظيم انا بنقل لقاء ودي بيجمع بين اتنين. ما تخليني اضربك اليوم، شو بك يعني؟ مين وين جايبك انت علي؟ والله انت لعيب وحريف، غمقت يا راجل. شو خصك فيي؟ وظفك؟ غمقت يا راجل. شو خصك فيي؟ كمشتك. تعطيني نسلة. كل حلوة. عصب عليه. شفت تمه كيف. لا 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 عاد عاد لا. ليك بعدين جايب قبل معلم. لحظة عم بضحك. مشكل الحلاوة. يلا. ايه هلا شو بدك تقصد؟ ليك هلا تصير مرة اختك قشطني اياها. خلص عم لك. لحظة لحظة لحظة. ما رح تتركها؟ ما رح تتركها؟ ما زالك اتركها. اتركها، بدك تتركها. لحظة خلص انا لما تقيس عشان كان هلا هون هون. عيدها بس ما تطلع فيها، عم تضحكني. طيب يلا يلا. طبعا مصاري مجنطي. شفتها مع ضمها ايديك.